بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله ربي الرحمن الرحيم، لا أشرك به شيئا، الحمد لله على كل نعمة، وأستغفر الله من كل ذنب، وأسأله من كل خير، وأعوذ بالله من كل شر. يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء، اكفني ما أهمني مما نفيه. الحمد لله الذي خلقنا من نوره بيده، واستفانا من بريته، وجعلنا أمناه على خلقه ووحيه. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا صالح يا أبا صالح، ارشدونا إلى الطريق رحمكم الله. رب أدخلني مدخل صدق، وأخرجني مخرج صدق، واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم إني أسألك بقوتك وقدرتك وبعزتك وما أحاط به علمك أن تيسر لي من التجارة أوسعها رزقا، وأعمها فضلا، وخيرها عاقبة. اللهم إني أسألك علما نافعا، ورزقا طيبا، وعملا متقبلا. الله الله ربي الرحمن الرحيم، لا أشرك به شيئا، الحمد لله على كل نعمة، وأستغفر الله من كل ذنب، وأسأله من كل خير، وأعوذ بالله من كل شر. يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء، اكفني ما أهمني مما نفيه. الحمد لله الذي خلقنا من نوره بيده، واستفانا من بريته، وجعلنا أمناه على خلقه ووحيه. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا صالح يا أبا صالح، ارشدونا إلى الطريق رحمكم الله. رب أدخلني مدخل صدق، وأخرجني مخرج صدق، واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم إني أسألك بقوتك وقدرتك وبعزتك وما أحاط به علمك أن تيسر لي من التجارة أوسعها رزقا، وأعمها فضلا، وخيرها
وخيرها عاقبة. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. الله الله ربي الرحمن الرحيم، لا أشرك به شيئا. الحمد لله على كل نعمة، وأستغفر الله من كل ذنب، وأسأله من كل خير، وأعوذ بالله من كل شر. يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء، اكفني ما أهمني مما أنا فيه. الحمد لله الذي خلقنا من نوره بيده، واستفانا من بريته، وجعلنا أمناه على خلقه ووحيه. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا صالح يا أبا صالح، ارشدونا إلى الطريق رحمكم الله. رب أدخلني مدخل صدق، وأخرجني مخرج صدق، واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم إني أسألك بقوتك وقدرتك وبعزتك وما أحاط به علمك أن تيسر لي من التجارة أوسعها رزقا، وأعمها فضلا، وخيرها عاقبة. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. الله الله ربي الرحمن الرحيم، لا أشرك به شيئا. الحمد لله على كل نعمة، وأستغفر الله من كل ذنب، وأسأله من كل خير، وأعوذ بالله من كل شر. يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء، اكفني ما أهمني مما أنا فيه. الحمد لله الذي خلقنا من نوره بيده، واستفانا من بريته، وجعلنا أمناه على خلقه ووحيه. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا صالح يا أبا صالح، ارشدونا إلى الطريق رحمكم الله. رب أدخلني مدخل صدق، وأخرجني مخرج صدق، واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم إني أسألك بقوتك وقدرتك
وبعزتك وما أحاط به علمك أن تيسر لي من التجارة أوسعها رزقا وأعمها فضلا وخيرها عاقبا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.